أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome in Muslim Kids World TV. سورة الإخلاص. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفواً أحد. اللهم اجعل هذه القناة لطارق محمود مباركة نافعة، واجعلها سبباً للخير والهدى، وارزقه فيها الإخلاص والقبول، واجعلها صدقة جارية له إلى يوم القيامة. اللهم بارك في طارق محمود، واغفر له، وارفع درجاته، ووسع رزقه، ونور قلبه، واحفظه من كل شر وسوء. اللهم اغفر لوالدي طارق محمود، وارحمهما كما ربياه صغيرا، واجعلهما من المغفورين والمرحومين، واجمع بينهما وبينه في جنات النعيم. اللهم أهد أولاد طارق محمود، وبارك فيهم، واجعلهم قرة عين له، ونفعا لدينهم ودنياهم، واحفظهم من كل بلاء وفتنة. اللهم بارك في ذرية طارق محمود ونسله إلى يوم القيامة، واجعلهم أهل إيمان وطاعة وصلاح، وأجر الخير على أيديهم، وثبتهم على دينك القيم، واجعلهم سببا لنشر الخير والهداية. اللهم بارك في المشاهدين والمشاركين في هذه القناة، واجزهم خيرا، وارزقهم العلم النافع والعمل الصالح، واحفظ أولادهم، واجعلهم من السعداء في الدنيا والآخرة. اللهم اجمعنا أجمعين، أنا وطارق محمود ووالداه وأولاده وذريته ومن أحبه فيك في جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. Muslim Kids World TV and click the bell icon to keep watching the same good videos.